التيكي تاكا. الفريق الوحيد اللي كيديرها واقيلا في المغرب هي الرجاء البيضاوي. اعطيني شي فريق دار تيكي تاكا من غير الرجاء البارح مع الفتح الرباطي. كتجي la gauche، كيجي بوغرين وكيجي بكعازي وكيهبط هذاك ساخو، طاق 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 طاق. كتمشي اليمين، بولكسوت وبادر بانون، وكيعاوتاني كيمشي بوغرين وكيجي l'avant-centre، طاق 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 طاق. كيجي التيكي تاكا. شنو سميتها؟ نبدلوها، تك تك تك. ماشي الفتح اللي كانت عيانه، انما الرجاء اللي كانت قويه، الرجاء اللي كانت قوية بمعنى الكلمه. وكنحيي انا اسماعيل مقدم اللي ماشي arrière gauche ولاعب arrière gauche وناجح فيها 100%. ماشي ال métier هو. ماشي arrière gauche. انا اسماعيل كان ساكن معايا في l'axe هو. اسماعيل كان ساكن معايا في الدار ملي كنا في بركان، وكنعرف عقليته وكنعرفه محترف بمعنى الكلمه. كينعس بكري، كياكل مزيان، كيتريني، programmation ديالو مزيانه. الرجاء تبدع امام فريق الفتح الرياضي. الرجاء قلتي لي في البدايه، قلتي لي اداء ونتيجه، وراه بانت. راه كل المغرب كامل قالها، ماشي انا اللي قلتها، هو المغرب كامل قالها، لان بانت. وحتى المدرب تبارك الله بحال تستافد من الاخطاء. وانا المدرب جاني حتى هو قرا الرجاء البيضاوي وفهم الرجاء البيضاوي شنو هو باغين. فهمتي؟ وراه كان adjoint هو ديال زيمباور، وراه كنت معاه، هو يعني غيكون عارف. لا كنت معاه، ما كانش عارف. لو كان عارف ملي رجع ما يلعبش 3 5 2 4 4 2 ويديرها plat ويبقى يتسنى. لا، الرجاء في دور ما كديرش بحال هكا. هو راه كان مع زيمباور. انا كنت معاه، كنقول لك كنت معاه. ايوا كيفاش انا فهمت. والسيد دوز عام مع الرجاء وما عارفش. ها هو ملي رجع كمدرب. ملي رجع كمدرب راه في البداية راه بدا كيلعب 3 5 2 ماشي ديال الرجاء. ماشي سهل انك تربح الفتح حدراف، ما تربحوش فرقه فتح اللي فرقه bien organisée الفتح. ولكن راه ماشي الفتح اللي كانت عيانه، انما الرجاء اللي كانت قوية. الرجاء اللي كانت قوية بمعنى الكلمه. خليوها في المدرب. حنا كنا كنهضروا على المدرب. قلتي لي كان ملي كان انا راه كنت في الرجاء مع زيمباوي، كان هو كان كيخدم، ولكن هو ما كانش كياخذ القرارات. هو كان adjoint. Bravo، كان adjoint. من بعد ملي خرج من الرجاء ولكن حدراف كان عايش الاجواء، عارف، كان قريب اقرب واحد للمدرب، عارف الطريقة باش كيلعب. علاش الناس ديال الرجاء مشاو جابوه؟ قالوا هذا مع زيمباور كان مزيان، اذا هذا راه عارف. كان تمشي معاك بعيد. كاين شي وحدين كيقولوا كاع هو اللي يعني هو derrière، هو اللي كان كما تنقولوا داك. لا، انت كاين فرق ما بين adjoint كتخدم وكنعمل وكنجتهد، و adjoint كياخذ القرار، حيت القرار هو النهائي، هو المدرب. نعطيك هو فاضلو ملي خرج من الرجاء فين مشى؟ مشى لسيمبا تنزانيا. باللي مشى لتنزانيا في الاول ما بداش معاهم مزيان، حتى حفظهم. حفظهم وعرفهم مزيان وشنو هو باغين. تما عرفت انايا المدرب فاضلو كي هو، حيت ملي كتدخل واحد البلاصة خاصك تحفظها وتعرفها وتفهمها. ملي عاود رجع للرجاء البيضاوي، واش فهمتي ولا؟ بدا كياخذ القرارات ديالو. ملي بدا كياخذ القرارات ديالو بدا كيلعب 3 5 2 4 4 2. الجماهير بداو كيقولوا لا، حنا ما كيسلكناش هذا الشيء. وبانت بانت في رقعه الميدان، بانت حنا ما مسلكناش هذا الشيء. هو intelligent، قال الجماهير و l'équipe و style de jeu ديال الرجاء ما كيتلعبش بهذا ال style، كيتلعب بهذا ال style اللي لعب به البارح. ها هو لعب به البارح، نتمنى يبقى فيه ما يخرجش منه. علاش؟ لانه مع سيمبا التنزاني. البارح شنو لعب باش نوضحوا الناس الطريقة باش لعب البارح؟ 4 3 3 4 3 3 عادي، 4 3 3. وكنحيي انا اسماعيل مقدم اللي ماشي arrière gauche ولاعب arrière gauche وناجح فيها 100%. ماشي ال métier هو. ماشي arrière gauche. انا اسماعيل كان ساكن معايا في l'axe هو. اسماعيل كان ساكن معايا في الدار ملي كنا في بركان، وكنعرف عقليته وكنعرفه محترف بمعنى الكلمه. كينعس بكري، كياكل مزيان، كيتريني، programmation ديالو مزيانه. غير باش تجيب واحد من l'axe وتوظفوا arrière gauche ل arrière gauche راه ماشي سهلة، وماشي عسري. ال gaucher عنده مزيانه ولا لا؟ ماشي عسري، لا ماشي عسري، ماشي عسري. وكيطلع في الوقت وكيرجع في الوقت وال simple، وكيدخل وكيرجع. تبارك الله. القضية هذه ملي كيكون لعاب ماشي عسري وكتلعب ديك الكره ديما اللي كتكون هكا باش يدير خصو يدور ويشدها ويقلبها باش يهزها. فهمتي؟ خاصك تكون ذكي، والذكاء هو اللي كيلعب. كاين فرق بين تعطيها passe باليمنيه ولا تعطيها بال gaucher، ولكن داك ال centrage مقاد هذا كيكون واحد شوية ديال. تشوف الا شفتي البارح كانوا كيلعبوا مثلثات، هذه كتسمى بالتيكي تاكا. الفريق الوحيد اللي كيديرها واقيلا في المغرب هي الرجاء البيضاوي. هو راه ماشي arrière gauche، وملي كيجيو عنده شكون اللي كان كيجي عنده؟ بقى معايا في تيكي تاكا بعدا، كيفاش الفريق الوحيد اللي كيدير في المغرب هو الرجاء الرياضي؟ هو هي اللي بانت ليا كديرها، وتوارقه دارتها غير في بيت. دارتها في بيت واحد. من بعد حتى شي واحد ما دارها. تفرجنا في البطوله الوطنيه، اعطيني شي فريق دار تيكي تاكا من غير الرجاء البارح مع الفتح الرباطي. كتجي la gauche، كيجي بوغرين وكيجي بكعازي وكيهبط هذاك ساخو، طاق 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 طاق. كتمشي اليمين، بولكسوت وبدر بانون، وكيعاوتاني كيمشي بوغرين وكيجي l'avant-centre، طاق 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 طاق. هو ديال تيكي تاكا. شنو سميتها؟ نبدلوها، تك تك تك. لا، عنده واحد السميه. شنو سميتها؟ عنده واحد السميه دارتها الرجاء في شحال هذه، دارت الرجاء هي الاولى اللي دارت. شنو السميه ديالها؟ شنو سميتها؟ قول لي استفد منها. سميتها دقه دقه. دقه دقه، وانا ديما هي باش معروفه الرجاء. دقه دقه، انا شفتها عاوتاني. تيكي تاكا. شفتها البارح عاوتاني دقه. تيكي تاكا شفناها مع غوارديولا، ولكن دقه دقه شفناها شحال هذه مع الرجاء القديم، الرجاء الاولى. لعب الرجاء معروف بهذه اللعبه. فاضلو ما بين اللعب الاولاني مع هذا اللعب، يعني كتحس به بانه فهم الرجاء مزيان. ملي كان adjoint بدا يلاه بدا يعرف، مشى خرج من الرجاء، مشى تاقلم في سيمبا، تا هو عرفهم كيفاش كيلعبوا داك الشيء ونجح معاهم. ملي عرفهم كيفاش كيلعبوا، ها هو رجع للرجاء. ملي رجع للرجاء يعني هو اللي كياخذ القرار، راه ماشي adjoint ديالو لا. يعني انت ملي كتاخذ القرار، انا كنحفظ واحد المنظومه كيفاش كتلعب. ملي كنحفظ هذيك المنظومه كيفاش كتلعب، خاصني انا نمشي مع ال style de jeu ديالهم ونخرج منهم. هادشي هو اللي دار فاضلو. ولعب على هذه المساله ديال les passes قصار بينات اللاعبين، كتقدر دوخ اي فرقه. واش ما شفتيهاش البارح؟ لا، شفتها. راه ماشي الفتح خايبه، الفتح راه ما خايباش. الفتح راه bien organisé. باش تكون عارف. ولكن راه الرجاء اللي قويه. واخا. يعني الرجاء ملي كتكون قويه، هذيك الفريق اللي كيكون لاعب معاه ضروري غادي يبان ضعيف. وبانت في واحد le temps ديال le temps كيتسمى le temps faible ديال الرجاء. بانت الفتح مزيانه ما بين 63 حتى 67. راه هجموا. الفتح راه هجموا، منها غيسجلوا الهدف. ماركاو هدف من اجمل الاهداف ديال البطوله الوطنيه ديال انس السرغات. هنا السؤال اللي كيتطرح واش انا كنهضر لك على المدرب. عرفت فاضلو. فاضلو مدرب فهم النهج التكتيكي اللي كتبغي تلعب به الرجاء البيضاوي. واش فاضلو استفد من هذاك التوقف ديال البطوله؟ لان الرجاء ما لعباتش مده طويله، لدرجه ولاو كيقولوا كيفاش هذا، ويعني ذاك التوقف ديال البطوله غيأثر. السؤال واش فاضلو الرجاء استفد من هذا التوقف وقاد الامور ديالو ومشى les points faibles ديالو قادهم وداك الشيء؟ علاش من الفرق الاخرين ما استافدوش من التوقف؟ راه كلشي وقف، ماشي غير فاضلو، راه كاع المدربين وقفوا. ولكن ما استافدش، كاين اللي وقف وما استافدش. راه شحال دابا اللي خسروا، كاين اللي موقف وما استافدش. الوداد دابا حتى هي كانت واقفه، ما استافدوا الوداد؟ ما استافدوا والو. ايوا هذاك الشيء كيبقى ديالهم كلشي ديالهم. كيبقى داك الشيء كيبقى عند المدرب ديالو. كل مدرب والذكاء ديالو، وكل مدرب فين باغي يوصل، وكل مدرب شنو هو باغي. غير هو كتبقى عاوتاني الحاجه ديال الاستقرار، الحاجه ديال دابا فاضلو ما كانوش كيقولوا لا خاصو يمشي؟ ها دابا ملي دار دوك التعادلات، وملي دخل بهذيك الخطه ديال 3 5 2، وملي ملي ما كانش الاداء مزيان، راه ما كانت النتيجه شويه، ما كانش الاداء مزيان، ما كانوش الناس كيقولوا يمشي؟ كانوا كيقولوا خاصو يمشي. على فاضلو. على فاضلو. كانوا كيقولوا خاصو يمشي. كانوا كيقولوا خاصو يمشي. ياك؟ ودابا؟ ايوا دابا راه بين. علاش؟ باش تبين هذه القضيه ديال التيكي تاكا، دابا بزاف الناس ما فاهمينهاش. باش نشرح لك التيكي تاكا شنو بغيت نقصد بها. الرجاء الرياضي قبل من البارسا ديال غوارديولا اللي ميسي وهذا، قبل كنهضروا على التسعينات والثمانينات، كانت كتلعب بهذا le jeu هذا اللي هو التيكي دقه دقه معروفه، اللعب الفرجاوي، طان طان طان، كيدخلوا بها. الناس دابا كان قلت انا التيكي تاكا، قال لك لا، راه الرجاء هي الاولى دارت هذيك التيكي تاكا. كيسحابوا قلت ماشي تيكي، راه دقه دقه راه هي الاصل، هي l'origine ديال هذيك تيكي تاكا، ودارتها الرجاء هي الاولى في التسعينات، ماشي التسنينات الغوارديولا حتى 2012 ولا داك ولا 2010 عا باش بدا كيدير هذاك اللعب ديالو. بمعنى ان الرجاء كانت هي الاسبق لهذا النوع ديال اللاعب الجميل الاستعراضي في الكره، وفي كما قلتي اداء ونتيجه، كتفرج كتمتع، en même temps كتربح. هادشي اللي كاين. هذا هو وهذه اللي صعيبه باش انك بانت في الهدف الاول، بانت في الهدف الثاني، بانت في الهدف الثالث، بانت في الهدف الرابع. عاد باش ملي كيشدوا الكره راه كتبقى شوف. واخا، واش دابا هذا اللعب هذا يقدروا يكملوا به؟ هذا هو le jeu، هذا هو le jeu ديال الرجاء البيضاوي. لا، ماشي حنا ما كنحكموش، ما كنقولوش غادي يبقى. حيت الا كانت واحد القضيه مسلكه غنبقى نلعب بها. هي normalement خاصها تبقى بحال هكا، خاصها تبقى بحال هكا. واحد النهار انا جاوني واحد ثلاثه لعابه ماشي في ال forme. جاوني ثلاثه لعابه. يعني غادي خصك donc شنو؟ donc خاصني نخرج راسي انا كمدرب. خاصني شنو هو؟ خاصني بعدا نربح، واخا ما نديرش هذاك النهار تيكي تاكا، ولكن خاصني نربح. واش فهمتي ولا؟ ولكن البارح راه بانت المردوديه ديال الرجاء البيضاوي، هذه هي الرجاء اللي كيبغيوها جميع الرجاويين. واخا نهضروا على الفتح الرياضي، هدف عالمي ديال السرغات. البطولة الوطنية ولات كيتماركاو فيها اهداف عالمي. هدف عالمي، كره جات هاك. هدف. واخي كنتذكر واحد البيت ديال كلينسمان، شحال هذه، كلينسمان، يورغن كلينسمان لاعب الالماني، تا هو كان ماركا ب l'extérieur بهذه الطريقة بزاف. كواريزما ولا كواريشما كما تيقولوا في البرتغال، بزاف، اليساندرو ديل بييرو، بزاف اللعابه اللي سجلوا باش نعطيو حق ديالها كافيه، لانه ما بقاش عندنا الوقت كثير باش نهضروا على بقية المواجهات. كنظن بانه بزاف ديال الاندية اللي سجلوا. كاين واحد التدوينه ديال كحدرف غنهضروا عليها غدا ان شاء الله، نعطيو التفصيل ديالها، واحد التدوينه اللي هضرتي فيها المدرب، ناخذوا الخطوط العريضة ديالها دابا ومن بعد غدا نفصلوا فيها كل نقطة نوضحوها. التدوينه ديال؟ التدوينه ديال الفيسبوك اللي كنتي درتي ديال اللعاب اللي شفتيها؟ اه شفتها، هو ضروري. انت كتشوف كل شيء. خصنا نتبعوا. لا، ولكن راه هضرتي في الصميم، هضرتي في الامور التقنيه.